تبعدوا عن بازار بيفتح الساعة 1 بالليل. هذا واحد من اهم اسرار اسطنبول وما بيعرفوه الا القليل. هذا المكان الفاضي هلا الساعة 12:30، يعني هلا بعد نص ساعة رح تشوفوا هون مثل المحشر، كل محلات مطاعم السمك بتركيا وكل اللي بيبيعوا سمك بالبازارات بيشتروا من هذا المكان. القليل اللي بيعرفوا هذا المكان، بازار السمك موجود في منطقة بيوك تشيكمجة، بيفتح الساعة 1 بالليل الساعة 5 الفجر. هيك بتاخذ السمك حتى بدون بوشيت. Duble iğne lazım abi. Duble iğne lazım. وهون احسن شيف تركي صمد ابي، عنده شوبرا لافريك سومون. Şupra, levrek, كله number 1. رح Kaya levreği, doluk, kalamar, karides, bunlar da bizde var. حط. تمام، هون توصية واسعار كثير حلوة. هذا صمد ابي بيكون موجود عند البوابة 16، شوفوا هون بالضبط. اسعاره كثير حلوة وبضاعته كثير مرتبة. طبعا بعد ما تشتروا، اذا بتحبوا تاخذوا السمك منظف مقطع جاهز، فيكم تجوا تلاقوا هون موظفين، يعني طبعا باجر بياخذوا منكم بتفصلون يعني. هاي تازة السمون الاصلي.